على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم يا حل المشكلات يا كافي المهمات يا دافع البليات يا حل المشكلات يا شافي الأمراض. اللهم يا مجيب الدعوات. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. ارحمنا يا مولانا برحمتك يا أرحم الراحمين.